دونك الحاجه الثانيه اللي غادي ندوزو ليها دابا هي الاودينس انسايتس. اوكي دونك الاودينس انسايتس يعني بحال بغيتو تقولوا لي ستاتيستيك ديال لودونس ديالي. اوكي دونك غادي تفهموا هاد المساله هادي. دونك اول حاجه يعني لي ستاتيستيك ديال واحد لودونس بريسيز. دونك اول حاجه كيعطيك تختارها واش بغيتي لي ستاتيستيك ديال اي واحد في فيسبوك او لا لي ستاتيستيك ديال لي بيرسون اللي متابعين لاباج ديالك. دونك في لو كا ديالنا غادي نديرو بغينا لي ستاتيستيك ديال اي واحد في فيسبوك. pour vous expliquer هاد التول هادي اوتي ديال ستاتيستيك عطيها فيسبوك gratuitement للادفيرتايزر. دونك لو برينسيپ هو انه فيسبوك كتعطينا دي انفورماسيون على اون اودينس بريسيز. اوكي كتعطينا كاع لي انفورماسيون عليها. باغ اكزومبل الاودينس ديالنا في هذا لو كا هذا باغ اكزومبل all United States. اوكي دونك في لي زيتازوني كاين تقريبا ما بين 150 مليون و 200 مليون كونت اكتيف سور فيسبوك. اوكي ما بين 150 مليون حتى ل 200 مليون. بيان سور لي لاج ديالهم ما بين 18 عام للفوق. اوكي دونك في هاد ال 150 مليون حتى ل 200 مليون فيها 56% ديال الومن ديال النساء وفيها 45% ديال الرجال. اوكي 13% عندهم ما بين 13% ديال هاد 56% ديال العيالات لاج ديالهم كيتراوح ما بين 18 و 24 عام. 23% ما بين 25 و 34. 13% عندهم فوق 65 عام. ولا ميم شوز بالنسبه للرجال. اوكي دونك هنايا 29% سينجل، 16% في واحد لا ريلاسيون، 4% اونغاجي، 52% ماريي. اوكي 31% في الهاي سكول، 61% في الكوليدج. اوكي 8% عاوتاني لا ميم شوز. جوب تايتل يعني كيسميتهم المهنه ديالهم. دونك 17% ها فاش خدامين، 8% فاش خدامين، 5% فاش خدامين. دونك كتعطيك دي زانفورماسيون انورم على كل اودينس. يعني كتعطيك واحد لي ستاتيستيك غراتويتمون على كل اودينس بغيتي تعرفها. باغ اكزومبل حنايا مهتمين بالمغرب، غادي نجي باغ اكزومبل هنايا باش ندير مروكو. فوالا في المغرب كاين تقريبا ما بين 10 المليون حتى ل 15 المليون كونت فيسبوك اوتيليزاتور اللي كاين هنايا عندنا في المغرب. 35% ديال العيالات، 65% ديال الرجال، وها كيفاش مقسمين. اوكي بيان سور اللي عندهم 18 عام للفوق. سينو بغيتي تعرف باغ اكزومبل غير العيالات يسوفي باش كتكليكي هنايا. دونك غادي يعطيك غير لي ستاتيستيك ديال العيالات. لا ميم شوز بالنسبه للرجال. هنايا كيعطيك لي باج اللي متابعينهم. اوكي لي باج اللي متابعينهم هنايا فين لا لوكاليزاسيون ديالهم باغ اكزومبل فين. اوكي الا جينا نديرو فوالا. دونك هنايا باغ اكزومبل كيعطيني لي ريجيون. باغ اكزومبل 15% كاينين في الجهه ديال كازا، 8% في الجهه ديال طنجة تطوان، 6% في سلا الرباط، 6% اكادير، مراكش. شو شحال ديال لي ستاتيستيك كيعطيني هنايا لي زاكتيفيتي عاوتاني. المهم كاع لي زانفورماسيون اللي كاين. باغ اكزومبل هنايا على حسب الانتريس. باغ اكزومبل هنا شي واحد اللي الناس اللي انتريسي باغ اكزومبل بالبيوتي باغ اكزومبل. فوالا دونك غادي نمشي عند الناس اللي انتريسي بالبيوتي. دونك كيفاش فيسبوك تعرف باللي راه هاد لا بيرسون هادي راه انتريسي باغ اكزومبل بلا بوتي. دونك باش نشرح لكم الالغوريثم شي شويه. انت فاش تكون تسكرولي في فيسبوك في النيوز فيد ديالك باغ اكزومبل كتشوف شي فيديو باغ اكزومبل ديال ناخذ ليكزومبل ديال الكيتشن باغ اكزومبل، شي حاجه ديال لا كويزين، شي حاجه ديال الطياب ولا هذا. الا درتي باغ اكزومبل جامل ديك لا بوبليكاسيون ولا كومونتير ولا بارطاجي ولا تاغيتي شي واحد، ولا ميم سي ما درتيش كاع هادشي هذا، غير شفتي باغ اكزومبل اكثر من 30% 50% 90% ديال لا فيديو بلا ما دير والو، غير تشوف لا فيديو، فيسبوك تيديتيكتي بلي راك انتريسي بهذا لو دومين هذا ديال الكيتشن باغ اكزومبل او البيوتي او لا بو امبورط.
وسوا سور باللي الا نتايا في المغرب باغ اكزومبل وكنتي كتغياجي بزاف مع لي بوبليكاسيون ديال الكيتشن، الا جا شي واحد بغى يبيع ان برودوي اللي متعلق بالكيتشن وسيبلا المغرب وسيبلا الناس اللي انتريسي بالكيتشن، سوا سور بلي راه غادي تشوف نتايا هاد لا بوبليسيتي هادي. اوكي دونك هكا باش كيعرف فيسبوك، هذا هو الالغوريثم باش خدام فيسبوك، وهكا باش كيعرف لا بيرسون اكس est intéressée par le domaine y. اوكي دونك هذا هو البرانسيپ ديال الخدمه ديالو. دونك تقدروا ديروا بزاف ديال الحوايج هنايا. باغ اكزومبل هنايا عندنا الكونيكشنز، يعني الناس اللي كونيكتي لاباج ديالك. دونك الا بغيتي تعرف لي ستاتيستيك غير ديال الناس اللي كونيكتي لاباج ديالك، الناس اللي متابعينك او اللي مصيفط لك دي ميساج او بو امبورط. هنا عندنا شي حوايج افونسي، باغ اكزومبل لا لونغ اللي تيهضروها، لا ريلاسيون ديالهم. اوكي يعني باغ اكزومبل نتايا باغي تبيع واحد البرودوي في سان فالونتان باغ اكزومبل، ان برودوي ديال لي كوبل، غادي نجي لهنايا وغادي نسيبلي غير الناس اللي اونغاجي، غير الناس اللي اون كوبل. اوكي دونك هذه هي ليوتيليزاسيون، كيفاش تكون ليوتيليزاسيون ديال هاد فيسبوك انسايتس. الادوكيشن ديالهم، فين قراو، فين خدامين، واش سو سون دي بارون ولا لا، الميول السياسي ديالهم. اوكي دونك كيعطيك لي زانفورماسيون ديال كاع لي زانفورماسيون ديال اي واحد. اوكي دونك هذا هو البرانسيپ ديال الاودينس، ديال هاد التول هادي ديال اودينس انسايتس. الحاجه الاخرى اللي غادي نشوفوها اللي مهمه هي الاودينسز. اوكي كيتي باغ اكزومبل عندنا 10 المليون كونت اكتيف سور فيسبوك في هاد الدوله هادي. اوكي يعني العدد ديال لوكا لايك اودينس اللي يقدر يخرج لك فيسبوك هو 10% من السكان ديال هاد الدوله هادي، من لي كونت فيسبوك اللي كاينين في هاد الدوله هادي. اوكي هاد 10% تقدر تخرجها كاودينس وحده، لوكا لايك اودينس وحده، كيف ما نقدر نخرجها نقسمها على 6 ماكسيموم. اوكي ندير 6 ديال الاودينسز. باغ اكزومبل الاودينس الاولى فيها من 0 حتى ل 1%. اوكي الاودينس الثانيه باغ اكزومبل فيها حتى هي من 1 حتى 2%، 2 حتى 3%، 3 حتى 4%، 4% حتى 7% في الاودينس الخامسه، والاودينس التاليه ندير فيها 7 حتى ل 10%. دونك غادي نخرج 6 ديال لوكا لايك اودينسز وندير لهم التيست الاد سيت. اوكي دونك كل اد سيت غادي ندير فيها اودينس بوحديتها. المهم عارف هادشي هذا يقدر يكون يجيكم شي شويه كومبليكي بزاف من الاول. دونك هاد لا فيديو هادي حاول تشوفها 2 ديال المرات 3 ديال المرات الا كنتي اول مره غادي تخدم فيسبوك ادز، باش تادابطا مع هاد الفوكابولير هذا، باش تستوعب هاد الكم ديال لي زانفورماسيون. اوكي مي فاش غادي ندوزو لا براتيك غادي نبقاو غاديين شويه بشويه، غادي تبدا كتوضح لك الرؤيه. اوكي مي هذا هو البرانسيپ ديال الاودينسز. الو الا لاحظتوا هنايا، الا عقلتوا هنايا فاش جينا دخلنا هنايا الويب سايت، قال لك خص يكون عندك البيكسل. اوكي دونك شنو هو هذا البلان هذا ديال البيكسل بالنسبه للناس اللي ما عارفينوش؟ نتايا عندك واحد لو سيت ويب باغ اكزومبل الستور ديالنا اللي كرينا اي شوبي ستور، ما كاينه حتى شي ليزون بين فيسبوك وبين هاد اي شوبي ستور. راك كرييت لو سيت ويب قدامكم، دونك ما كاينه حتى شي ليزون. كيفاش غادي يدير فيسبوك انه يعرف شكون هاد الناس هادو اللي دخلوا عندي الاي شوبي ستور؟ اوكي حتى لدابا ما كاينه حتى شي حاجه. الطريقه باش كيعرف فيسبوك شكون هما هاد الناس هادو اللي دخلوا عندي لهاد السيت ويب اي شوبي ستور، كيعرفهم من خلال واحد لو كود اللي كيتسمى بيكسل، واللي كيتسمى فيسبوك بيكسل. هاد الكود ديال فيسبوك بيكسل كان انستاليوه في لو سيت ويب ديالنا، في لو كا ديالنا اي شوبي ستور. يقدر يكون اي سيت ويب، يا اما سيت ويب اي كوميرس، يا اما سيت ويب ديال المحل ديالك، يا اما سيت ويب ديال الشركه ديالك، كتانستالي عندك تما. واي واحد دخل عندك لذاك لو سيت ويب وعنده كونت فيسبوك كيكونيكتيه فيسبوك. اوكي وتيدخلوا عندك في الداتا، يعني هذاك تقدر تارجيتيه من بعد اون يوتيليزون هاد القضيه ديال الكاستم اودينس، ديال الناس اللي دخلوا لو سيت ويب ديالهم. اوكي دونك غادي نجي لهنايا باغ اكزومبل ندير كرييت ا كاستم اودينس، غادي نجي للويب سايت. البيكسل غادي يكون عنده السميه ديالو، دونك غادي نسميوه باغ اكزومبل نسميوه شوبي ستور
اي شوبي ستور بيكسل، وغادي نديرو لو سيت ويب ديال الدومين نيم ديالنا اي شوبي ستور. فوالا دونك دابا غادي نشرحو، من بعد عاد نمشيو نانستاليو البيكسل في السيت ويب ديالنا. دونك فوالا ها هي هنايا اي شوبي ستور بيكسل، راه عطينا هذا البوطون هذا روج، يعني راه مازال ما درناش السيتين اب ديال البيكسل ديالنا. اوكي مي غير باش نبين لكم شنو نقدروا نتارغيتيو بهذا البيكسل هذا. دونك الاودينس، اي اودينس تيكون عندها سميه ديالها بيان سور. دونك هنايا نقدر ندير اودينس ديال الناس كاملين اللي فيزيتاو لو سيت ويب ديالي في 30 يوم اللي دازت، او لا هنايا نقدر ندير غير 7 ايام ولا النهار اللي داز. اوكي كيف ما نقدر ندير، كتعطيني لا بوسيبيليتي ديال انه ندير واحد الكاستم اودينس كيف ما قلت لكم، الناس اللي شافوا واحد لاباج بريسيز من لو سيت ويب ديالي. اوكي يعني باغ اكزومبل غير الناس اللي وصلوا حتى للتشيك اوت بيج ولا بو امبورط لاباج، يعني نسيبلي ندير واحد الكاستم اودينس ديال الناس اللي يا اما شافوا لو سيت ويب دون مانيير جينيرال دخلوا لو سيت ويب، يا اما شافوا واحد لاباج بريسيز من لو سيت ويب، يا اما اللي بقاو بوندون واحد لو طون بريسي في لو سيت ويب. اوكي يعني نقدر ندير عندي واحد الاودينس باغ اكزومبل ديال 200 واحد، غادي نقول ليه لي ميور 25%. داكور دونك 25% اللي دوزو الماكس ديال لو طون. اوكي كيف ما نقدر ندير 10%، كيف ما نقدر ندير 5%، كيف ما نقدر ندير سيليكت سبيسيفيك ويب بيج، يعني الناس اللي دوزو في هاد لاباج هادي باغ اكزومبل جو سي با الماكسيموم، يعني جا عندي 200 واحد شاف هاد لاباج هادي، هاد 200 واحد دير لهم اون كلاسيفيكاسيون. اوكي دير لهم اون كلاسيفيكاسيون، هذا دوز 10 دقائق، الاول دوز 10 دقائق، الثاني دوز 9 دقائق، الثالث دوز 8 دقائق، اتسيتيرا اتسيتيرا من واحد حتى ل 200. اوكي وتيختار ال 25% الاولى ديالهم. دونك في الحاله ديالنا غادي يهز 50%، دونك غادي يكري لك واحد الكاستم اودينس فيها 50 واحد، باردون ماشي 50%، 50 واحد. وهنايا كتسيليكسيوني العدد ديال الدايز اللي دازو في لاست ان ذا باست 1 داي اولا 2 دايز اولا شحال ما بغيتي. اوكي دونك هذا هو البرانسيپ، هذا هو الالغوريثم ديال هاد القضيه ديال فيسبوك بيكسل، وكيفاش كيقدر ياخذ لي زانفورماسيون من لو سيت ويب ديالك. دونك دابا غادي ندوزو نانستاليو هاد فيسبوك بيكسل هذا اللي قلت لكم في لو سيت ويب ديالنا. دونك اون فوا كنجي لهاد لاباج هادي كيعطينا لا بوسيبيليتي باش انني نكريي 3 ديال الانواع ديال الاودينسز. اوكي كاين الكاستم اودينس، كاين لوكال لايك اودينس، وكاين سيفد اودينس. اوكي دونك بالنسبه للسيفد اودينس باغ اكزومبل واحد الاودينس اللي غادي نكون كنسيبليها في بزاف ديال الاد سيتس ديالي. اوكي دونك حاولوا تميموريزيو هاد لو فوكابولير هذا وحاولوا تشوفوا معاه. دونك واحد الاودينس اللي ديما كنسيبليها في الاد سيتس ديالي. اوكي دونك ما كاينلاش اشاك فوا فوق ما ندخل الاد سيت نبدا باغ اكزومبل كندير سيتين اب ما بين 18 و 24 عام، واللي انتريسي بلو دومين اكس، واللي ساكنين في لافيل ايغريك اتسيتيرا اتسيتيرا. كنجي كنكري هاد السيفد اودينس هادي، كنعطيها واحد السميه، واشاك فوا كندخل الاد سيت اوليو باش نبقى كندير هاد السيتين اب هذا كامل اللي قلت لكم، يسوفي باش كنكليكي على النون ديال الاودينس وكيدار سيتين اب اوتوماتيكمون. غادي نوريكم هادشي دابا من بعد. الو بالنسبه للكاستم اودينس، الكاستم اودينس هي شي حاجه اللي كتكون بازي على واحد الداتا اللي ديجا عندك. اوكي سو باغ اكزومبل درت واحد الحمله اعلانيه ديال الناس اللي دخلوا لو سيت ويب ديالي. اوكي دونك الناس اللي دخلوا لو سيت ويب ديالي غادي نقدر نكريي واحد الكاستم اودينس غير ديال هاد الناس هادو اللي دخلوا لو سيت ويب ديالي. يعني انه نقدر ندير واحد الكامبين واحده اخرى، ندير واحد الاد سيت واحده اخرى ونسيبلي فيها ماشي الناس اللي انتريسي بشي دومين اكس ولا دابا بحال غادي ندير في الاول، لا غادي نسيبلي فيها غير الناس اللي دخلوا لو سيت ويب ديالي. كيف ما نقدر نسيبلي فيها غير الناس اللي دوزو باغ اكزومبل 10 دقائق في لو سيت ويب ديالي
بزاف ديال لي بوسيبيليتي اللي عندنا. اوكي ديال الناس اللي صيفطوا لي ميساج في لاباج ديالي، الناس اللي عمروا الفورمولير، الناس اللي شافوا لا فيديو. اوكي غادي نشوفوا هذا الشيء هذا من بعد. لوكا لايك اودينس. لوكا لايك اودينس هي فاش كتكري واحد الكاستم اودينس. يعني باغ اكزومبل انا درت واحد الحمله اعلانيه، ليكزومبل اللي عطينا عاد دابا، باش نجيب واحد الترافيك لو سيت ويب ديالي. اوكي دونك باش نجيب واحد الترافيك لو سيت ويب ديالي، درت واحد الكاستم اودينس ديال الناس اللي شافوا السيت ويب ديالي. يعني درت واحد الحمله اعلانيه، دخلوا باغ اكزومبل 200 واحد شاف دخل لو سيت ويب ديالي. دونك فاش غادي نقاد الكاستم اودينس ديال الناس اللي شافوا لو سيت ويب ديالي، العدد ديال لي بيرسون اللي كاينين في هاد الاودينس هادي هو 200 واحد. اوكي سو كيف ما كنت قلت لكم، فيسبوك كيعرف كل واحد شنو الانترست ديالو، كل واحد شنو الميول ديالو. اي حاجه كديرها في فيسبوك راه ديتيكتي اوتوماتيكمون من خلال هذاك الالغوريثم اللي داير فيسبوك باش خدام. اوكي سو فاش كدير لوكا لايك اودينس، كنجي كنقول ليه لوكا لايك اودينس بحال الا تنقول ليه فيسبوك هي هاد الاودينس هادي. اوكي سو سير قلب ليا على ناس اللي سيميلير لهاد لي بيرسون هادو اللي كاينين في هاد الكاستم اودينس هادو. داكور سير قلب ليا على ناس، سير جبد ليا ناس اللي سيميلير لهاد لي بيرسون اللي عندي في هاد الكاستم اودينس. اوكي اي كوم سون نون لانديك لوك لايك اودينس. اوكي دونك ندخلوا باغ اكزومبل الكاستم اودينس، كرييت ا كاستم اودينس. فوالا ها هي لا سورس اللي غادي نستعملو. نقدروا نستعملوا لا سورس ديالنا خاصه بنا، يا اما نستعملوا سورس ديال فيسبوك. اللي كنستعملوا بزاف هي باغ اكزومبل الويب سايت. كيف ما قلت لكم، واحد اللي دخل لو سيت ويب ديالنا باغ اكزومبل الى فيزيتي هذاك لو سيت ويب، دونك غادي نقادو واحد الكاستم اودينس ديال الناس اللي فيزيتاو لو سيت ويب ديالنا، ولا اللي فيزيتاو واحد لاباج بريسيز من لو سيت ويب ديالنا، ولا دوزو باغ اكزومبل واحد الوقت كبير في لو سيت ويب ديالنا. سيبوزون باغ اكزومبل نكليكيو على الويب سايت. دونك بور فوز اكسبليكي، دونك خصنا نقادو البيكسل. اوكي دونك غادي نقادو البيكسل، وغادي نرجع لهاد القضيه دي هاد القضيه هادي من بعد. نزيدو نكملو الشرح ديال الكاستم اودينس. يا اما تقدر تكون عندي واحد الكاستمر ليست، يعني ديال عندي واحد الايميل ليست باغ اكزومبل ديال دي بيرسون، وبغيت نقاد واحد الكاستم اودينس ديال موالين دوك لي زيميل او لا موالين دوك لي نيميرو التليفون. اوكي كيف ما نقدر نستعمل فيسبوك سورسز. اوكي يعني باغ اكزومبل فيديو، يعني درت واحد لا فيديو، درت واحد لا بوبليسيتي ديال واحد الفيديو، غادي نقدر نسيبلي الناس اللي شافوا باغ اكزومبل 25% من ديك لا فيديو، اللي شافوا 50% من ديك لا فيديو. شوفوا لا ميم شوز. فوالا دونك فاش كنبغي نقاد باغ اكزومبل واحد الكاستم اودينس ديال واحد الناس اللي شافوا واحد لا فيديو ديالي، دونك كنجي لهنايا. ها هي الناس اللي شافوا على الاقل 3 ديال الثواني من لا فيديو، 10 ديال الثواني من لا فيديو، 15 ثانيه. الناس اللي شافوا 25% من لا فيديو ديالي، 50%، 75 و 95%، كاملين نقدر ندخلهم ونقاد اودينس لكل واحد فيهم. اوكي ونجي لهنايا كندير شحال العدد ديال الايام اللي دازت. باغ اكزومبل الناس اللي شافوا في السبع ايام التاليه 25% من لا فيديو ديالي، قاد ليا فيسبوك هاد الكاستم اودينس، جمعهم ليا في واحد الاودينس. اوكي وكنسمي هاد الاودينس هادي وكندير كرييت اودينس. كتسنى واحد 2 3 السوايع على ما جمع فيسبوك الداتا، وكتكون الاودينس ديالك واجده. اوكي هادي بالنسبه لا فيديو. الو اللي كنستعملو خور خلاص فيسبوك بيج، الناس اللي كونتاكتاوك، الناس اللي صيفطوا لك ميساج، الناس اللي كانوا عندهم دي رياكسيون مع لي بوبليكاسيون ديالك في لاباج فيسبوك. اللي كنستعملو خور بزاف هي الليد فورم. الليد فورم هي داك لو فورمولير اللي كنت قلت لكم. يعني باغ اكزومبل بغيت ناس باغ اكزومبل يدخلوا لي دوني ديالهم في ان فورمولير، يعني تيبقى غير في فيسبوك، يقدر يدخل الايميل ديالو، السميه ديالو، النيميرو التليفون ديالو. اوكي سو نقدر نكريي واحد الكاستم اودينس ديال الناس اللي دخلوا هذاك الفورمولير او لا اللي حلوا باش يعمروا الفورمولير وما عمروش. اوكي دونك anyone who opened this form، يعني غادي هنا كيعطيك لا بوسيبيليتي باش انك تختار داك لو فورمولير. دونك اي واحد حل هذاك الفورمولير، يعني داخل فيها الناس اللي عمروا الفورمولير والناس اللي ما عمروش الفورمولير. اوكي
people who opened but didn't submit form، يعني الناس اللي حلوا الفورمولير ولكن ما عمروش الفورمولير. كيف ما نقدر نقاد واحد الكاستم اودينس ديال الناس اللي حلوا الفورمولير واللي عمروا الفورمولير. اوكي دونك هذا هو البرانسيپ ديال الكاستم اودينسز. اوكي دونك سيفد اودينس شرحنا البرانسيپ ديالها. كونسيرنون لوكا لايك اودينس كيف ما قلت لكم تكون عندك واحد السورس، واحد الاودينس اللي كرييتيها كاستم اودينس، كتجي كدير كتدخلها هنايا السميه ديالها. هنا كتختار هاد اللوكا لايك هادي اللي بغيتيها في اين دوله بغيتيها. باغ اكزومبل حنايا درنا جمعنا واحد الكاستم اودينس ديال الناس في المغرب، ما بغينا لوكا لايك اودينس، بغينا ناس سيميلير لهادو بغيناهم في تايلاند باغ اكزومبل. غادي نجي لهنا غادي ندخل الكاستم اودينس ديالي اللي هنا في المغرب ونجي ندير اللوكاسيون هنايا في تايلاند باغ اكزومبل. كيف ما نقدر ندير في المغرب ندخل هنايا المغرب، غندخل هنايا المغرب وهنايا كندير شحال من لوكا لايك اودينس، شحال العدد ديال الاودينسز اللي بغيتي. دونك هنايا نجيو نديرو add code using a partner integration. دونك هنايا غادي نقلبو على شوبيفاي بويسك كرينا لو سيت ويب ديالنا في شوبيفاي. دونك هنايا راه تيعطيك بالضبط فين غادي نمشيو. دونك اول حاجه غادي نمشيو على نكليكيو على الاونلاين ستور. دونك غادي نمشيو للسيت ويب ديالنا ديال شوبيفاي. سو جينا الاونلاين ستور. موراها ليطاب الثانيه غادي نمشيو بريفرنسز وموراها غادي نديرو البيكسل اي دي. دونك هذا غادي نكوبيوه. كليكيو على السيف. دونك هنا غادي نديرو التيست باش نشوفو واش لو سيت ويب ديالنا تانستالا فيه البيكسل كوريكتومون ولا لا. دونك نديرو باغ اكزومبل شي واش مثلا فوالا ها هو اكتيف. دونك صافي راه البيكسل ديالنا راه الستاتيو ديالو راه اكتيف. اوكي دونك دابا فيسبوك تيقدر ياخذ لي زانفورماسيون ديال الناس اللي دخلوا لو سيت ويب ديالنا. اوكي دونك تو سكي تيوريك راه حنا شرحنا عرفنا كاع لي برينسيپ. دابا تكونوا تادابطيتو شويه مع لا بلاتفورم ديال فيسبوك ادز، كيفاش كتتم العمليه ديال الاشهار دون مانيير جينيرال، شنو التولز اللي عندك، شنو تقدر دير، شكون تقدر تسيبلي. اوكي الاودينسز اللي يمكن لك تكريهم، لوكا لايك اودينس،
كونشو دابا واحد الفكره على هذا الشيء هذا. دونك دابا غادي ندوزو للبراتيك ونشوفو غيرمون كيفاش ولا دون مانيير اوبيراسيونيل كيفاش كنكريي واحد الفيسبوك اد.